لبن شريف une autre victoire. علاش قلنا une autre victoire؟ Parce que تايا c'est la cinquième victoire في ال derby contre la JSMB، فيها deux allers-retours، تسمى دخلت في l'histoire تاع les derbys تاع بجاية. Ça fait plaisir، الحمد لله، الحمد لله على ال victoire هذه اللي راك عارف spéciale مع الديربي وكاع مع JSMB. الحمد لله حققنا الاهم اللي ربحنا، وكما قلت 5 victoires، ça fait plaisir، واحد يفتخر بهذه العفسه. وان شاء الله مازال كما قال لك نزيد نكملوا ان شاء الله، وكما نتاسف ب les supporters هادو كاع ما يستاهلوش كما قال لك البلاصة هذه. ان شاء الله. Parce que انت يعني عشت عشت nationale deux، يعطيك الصحه. Mais c'est ان شاء الله ترجع l'équipe كما قال لك الفريق الموب يرجع للمكانه تاعو، ان شاء الله نتعاونوا كاع مع بعض كاع ان شاء الله باش نرجعوها. Petit mot قبيلة parce qu'on dénonce واش صرا، شي مؤسف. على بالي، نتاسفوا اللي صرات قبيلة مع les deux supporters. احنا ان شاء الله نتمناو الروح الرياضية اللي خاش لها ville واحده، وكما قال كاين في عائلة واحدة supporter الموب و JSMB، نكونوا خاوه، نلعبوا، اللي مليح يربح. الحمد لله، احنا كما اليوم كنا معولين باش نفرحوا الشعب هذا وربحنا، وان شاء الله la suite ان شاء الله نفرحهم الصعود. الجمهور تاعنا كلمة اللي ساندكم toute la saison، والله l'objectif راح يقعد وراكم. Toujours هذه الحاجة المليحه في les supporters تاعنا اللي ما يسمحوش في l'équipe تاعهم حتى ال dernier match. هذه حاجة positive اللي واحد انا en tant que joueur كي نلقى toujours les supporters معايا في حاجة نربح ولا نخسر toujours معايا، ça fait plaisir. تعرف لي يبغيو l'équipe، ماشي باش اجل كما قال لك راحت l'accession، c'est bon، قعدوا معنا حتى la fin، وان شاء الله هذا العام، العام الجاي نفرحوهم ان شاء الله. على الادارة من قبيلة اكدوا لنا دركا قبل منك باللي راح يكملوا العمل تاعهم، و l'objectif ان شاء الله الموب تولي بلاصة. ان شاء الله كانت حادث. العزيمة دي تاعهم. ان شاء الله كما الادارة هذه هذا العام داروا مجهود كبير، وكما قال لك الله غالب ما كانش، بصح من العام الجاي ان شاء الله كما معولين ان شاء الله باش يبدوا انطلاقة تكون قويه، والاخطاء اللي كانوا ان شاء الله ما يكونوش العام الجاي، باش نحققوا الصعود في كما قال لك في اقرب وقت ان شاء الله، باش نتهناو ان شاء الله. ان شاء الله ثاني يعطيك الصحه. بارك الله فيكم. Malgré كيما يقول لك راتيت des matchs منا، mais quand même tu as donné واش عندك. الحمد لله، الحمد لله. هذا اللي عزيز عليك. عزيز بزاف، وان شاء الله نتمنى له خير، وان شاء الله يرجع ان شاء الله نصر ان شاء الله. يعطيك الصحه. بارك الله.